السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. بعد أن كشفت في فيديوهاتي السابقة خدع الساحر الألماني سيمون بيريو والساحر الكندي شين ليم والساحرة الأندونيسية ريانا والساحر السعودي أحمد البايض، سأكشف لكم اليوم أشهر 6 خدع سحرية لأحد أشهر سحرة أمريكا. إنه الساحر الأمريكي توماس دي لاكروز والمشهور باسم سموثوني، الساحر الذي تحول من جندي في الجيش الأمريكي إلى لاعب خفة محترف يجني آلاف الأموال من السياح في شوارع وأنفاق نيويورك واستراليا واليابان، والمشارك في برنامج جونتلاينت الأمريكية، حيث أدهش حينها الجمهور ولجنة التحكيم بسحر وخدع خرافية لا يستطيع أن يتقبلها العقل. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم شخص مهتم بكشف خدع هذا الساحر الشهير. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة، ثم بعدها نكشف الخدع الأكثر تعقيدا. الخدعة الأولى، خدعة إخراج مجموعة من أوراق اللعب من فم الساحر. طبعا تعتبر هذه الخدعة هي أبسط خدع الساحر سموثوني، حيث يقوم الساحر بإخراج مجموعة من أوراق اللعب من فمه بشكل سريع وعجيب جدا. حيث قام الساحر بهذه الخدعة عبر الطريقة التالية. أولا قام الساحر بعرض أوراق اللعب على لجنة التحكيم، ودون أن ينتبه له أحد أخذ جزء من رزمة الأوراق وأخفاها في يده اليسرى، ووضع الجزء الآخر على الطاولة، وبشكل سريع رفع يده التي يخفي خلفها الكروت ووضعها على فمه، وبدأ بسحب الورق إلى الأسفل لتظهر للجماهير وكأن الكروت فعلا تخرج من فمه. الخدعة الثانية، خدعة انتقال قطع الإسفنج. هذه الخدعة أيضا تعتبر من الخدع الرهيبة التي يقوم بها الكثير من السحرة المحترفين، ورغم أنها خدعة بسيطة إلا أنها خدعة فعالة وتصيب الجميع بدهش كبير، حيث يطلب الساحر من أحد الحكام أن يمد له يديه، ثم يقوم الساحر بأخذ قطعة من الإسفنج ويضعها في يده ويضمها بهذا الشكل، وباليد الأخرى يأخذ قطعة إسفنج أخرى ويضعها في يد الممثلة لتغلق عليها بيدها. بعدها يقوم الساحر بفتح يديه فإذا بالقطعة الإسفنجية تختفي من يده، ثم يطلب من الممثلة أن تفتح يدها فإذا بها تتفاجأ بوجود قطعتين من الإسفنج في يدها، فيصاب الجميع حينها بدهشة كبيرة. فكيف تتم الخدعة؟ وكيف انتقلت الإسفنجة من كف الساحر إلى كف الممثلة؟ لغز هذه الخدعة بسيط للغاية ويحتاج فقط للقليل من التركيز. فعندما قام الساحر بأخذ قطعة الإسفنج الأولى ووضعها في كفه، هو في الحقيقة أوهمنا إيهاما أنه وضعها في كفه الأخرى، والحقيقة أنه أخفى الإسفنجة خلف أصابع يده الصغيرتين بهذا الشكل. ثم قام بعدها بأخذ القطعة الإسفنجية الأخرى بأصابعه ال3 فقط، لأن الأصبعين الصغيرين يخفي خلفهم الإسفنجة. طبعا بعد أن قام بأخذ الإسفنجة الأخرى قام بوضع الإسفنجين في يد الممثلة، ثم قام بفتح كفيه فإذا بها فارغة، ثم طلب من الممثلة فتح كفها فإذا بها تتفاجأ بوجود الإسفنجين في يدها. الخدعة الثالثة، خدعة انتقال الخاتم من الخيط إلى القلم. تعتبر هذه الخدعة أيضا إحدى الخدع المدهشة لهذا الساحر، حيث يطلب الساحر أخذ خاتم لأحد لجنة التحكيم ثم يضعه بداخل الخيط، ثم يطلب من لجنة التحكيم الإمساك بالخيط ليعطيهم بعدها قلم ويطلب منهم الإمساك به، ليتفاجأوا أن الخاتم انتقل من الخيط إلى القلم في مشهد غريب جدا. فكيف تتم هذه الخدعة؟
أولا الساحر يضع الخاتم بداخل الخيط بهذا الشكل، ثم يأخذ القلم ويضعه تحت إبطه بهذا الشكل. بعدها يقوم بإغلاق كفه ويطلب من أحد لجنة التحكيم شد الحبل، ثم يضع يده الأخرى من الأسفل ليوهم المشاهدين أنه يأخذ الطرف الآخر للخيط، وفي الحقيقة يقوم في هذه الأثناء بإسقاط الخاتم من يده اليسرى إلى يده اليمنى بهذا الشكل، ليقوم بعدها بجر الخاتم من الخيط وإخفاءه في كفه، ثم يأخذ القلم من تحت إبطه، وفي هذه الأثناء وبشكل سريع يدخل الخاتم في القلم بهذا الشكل، ثم يعطي القلم للجنة التحكيم ليتفاجأوا بوجود الخاتم عليه. الخدعة الرابعة، خدعة إدخال القلم في أنف الساحر ثم إخراجه من فمه. برغم بساطة هذه الخدعة إلا أنها تبدو فعلا رهيبة وقوية، حيث يقوم الساحر بأخذ القلم ويدخله في أنفه بسرعة ثم يخرجه من فمه. فكيف تتم هذه الخدعة؟ في الحقيقة عندما يضع الساحر القلم في أنفه ويضغط عليه، هو في الحقيقة لا يقوم بالضغط عليه ليدخله في أنفه، بل هو يقوم فقط بتمرير يده إلى الأعلى ليخفي القلم خلف أصابع يده بهذا الشكل، ليظهر للمشاهد وكأن الساحر فعلا يدخل القلم في أنفه. بعدها يقوم الساحر بإنزال يده إلى فمه، ثم يقوم بتمرير يده مرة أخرى إلى الأسفل، ليظهر للمشاهد وكأن القلم فعلا يخرج من فمه. الخدعة الخامسة، خدعة تحول رزمة $1 إلى رزمة فئة $100. حيث يقوم الساحر بعد $4 أمام المشاهدين، ثم يقوم بربطها ووضعها في يد الممثلة، ثم يمرر محفظته عليها بسرعة، فإذا برزمة $1 تتحول إلى رزمة فئة $100، مما يجعل الجميع في دهشة كبيرة. فكيف تتم هذه الخدعة؟ في الحقيقة سر هذه الخدعة بسيط للغاية، فعندما قام الساحر بإخراج رزمة $1 من محفظته وعرضها للجمهور، كان يخفي تحتها أيضا رزمة فئة $100 بهذا الشكل. دققوا جيدا على الرزمة التي وضعها في يد الممثلة، وستلاحظوا أنه يوجد رزمتين وليس رزمة واحدة. الرزمة الأولى التي في الأعلى رزمة فئة $1، والرزمة التي في الأسفل فئة $100، ليقوم بعدها الساحر ببساطة بتمرير محفظته على الرزمة، وبشكل سريع يأخذ بأصبعه من الأسفل الرزمة فئة $1، ليصاب الجميع بمفاجأة كبيرة، ظنا منهم فعلا أن $4 تحولت إلى $400. الخدعة السادسة، خدعة إخراج الملح من يد الساحر. تعتبر هذه الخدعة هي إحدى أقوى خدع الساحر الشهير سموثيني، والتي أدهش بها الملايين من الجماهير، حيث يأتي الساحر ومعه قصعة صغيرة بداخلها ملح، ثم يقوم بأخذ هذا الملح وصبه على يده بعد ضمها بهذا الشكل. بعدها يقوم الساحر بفتح أصابع يده، فإذا بالملح يختفي من كفه، والأغرب أنه يقوم بعرض يده الأخرى على الجمهور ليؤكد لهم أنها أيضا فارغة تماما، ثم يقوم بعد ذلك بضمها، فإذا بالملح يخرج منها في مشهد أرعب كل الجماهير. فما هو سر هذه الخدعة؟ وأين اختفى الملح الذي صبه على يده؟ وكيف انتقل إلى يده الأخرى؟ في الحقيقة تبدو الخدعة معقدة جدا، ولكن عندما تعرف سر الخدعة ستدرك أنها خدعة بسيطة جدا وذكية في نفس الوقت، حيث يعتمد الساحر في تنفيذ هذه الخدعة على أصبع يد صناعي يضعه في إبهام اليد، حيث يقوم الساحر بوضع هذا الأصبع في كفه ويصب الملح إلى داخل هذا الأصبع بهذا الشكل، ثم بعدها يقوم بإدخال أصبع يده الأخرى في هذا الأصبع الصناعي ونقله إلى يده الأخرى بهذا الشكل. طبعا ولأن لون الأصبع الصناعي بنفس لون بشرة الساحر، لا يستطيع أحد معرفة أنه يحمل أصبع صناعي، ولكن لو دققتم في هذا المشهد ستلاحظوا أن الأصبع الصناعي يظهر بشكل واضح جدا.
طبعا بعد هذه الخطوات يقوم الساحر بسحب هذا الأصبع الصناعي من إبهام يده بهذا الشكل، ثم يغلق كفه ليخرج بعدها الملح من داخل يده الأخرى في مشهد يدهش ويخدع كل الحاضرين. بعد تنفيذ الخدعة لاحظوا عندما أعاد الأصبع الصناعي إلى جيبه. في الختام لا تنسوا أن تخبرونا ما هي الخدعة التي أدهشتكم أكثر من بين كل هذه الخدع. شاركونا رأيكم في التعليقات.